سوفلي بعجينة خفيفة تهبل مش normal وبحشو يقتل بالبنة. تبع معي الوصفة وطريقة تحضيرها. أول حاجة نبدأ بها ندير زوز كيسان غير ربع ماء يكون دافية، بغيتو ديروا الماء بغيتو تعوضوه بالحليب. نزيد كاس ثاني غير ربع، نزيدو نحطو بيضة، نزيدو مغرف كبيرة، مغرف ونص سكر تعود كبيرة، نكمل النص، ونزيد مغرف متوسطة تكون معمرة تاع خميرة. toujours كي نديرو السكر نديرو معاه الخميرة، ما نديروش الملح. دروك ب le fouet ونحرك، نزيد تقريب نص كاس تاع زيت، نحطو ونكمل نزيد نحرك. هاد اللحظة نبدا نحط في الفرينة ونبدا نلمد في العجين تاعي. بصح دركا واش نديرو، راح نحطو كمية خفيفة برك كيما راكم تشوفوا هكا، ونحطو فوقها الكمية تاعنا تاع الملح. عندي تقريب مغرف متوسطة تاع ملح. دركا نبعدو الشك انه تاع الملح باه يقتل لي التفاعل تاع الخميرة، ونبدا نحرك في le fouet، نضيف تدريجيا حتى نتحصل على القوام اللي نحوس عليه تاع العجين. ونكمل درك نلمها. بعد ما تحصلت على القوام هذا نهزها نحطها على سطح العمل، نحط شوية فرينه من 5 دقائق ل 8 دقائق، وكنا نعشركم حتى تعود رطبه. ما كملنا عجناها، هاي ال résultat تاعها كيفاش تكون. لازم القوام اللي نتحصلوا عليه كي تدخل صبعك هكا ما يخرجش العجين، يخرج صبعك ناشف. هذا هو. دوكا واش ندير، نجيب الاناء تاعي هذا، ندير عليه شوية فرينه ونحطها، نغطيها ونخليها ت reposer حوالي نص ساعة. دركا ما بين العجين راهو يرتاح، نجو نوجدو الحشو. عندي هنا escalope hachée يكون مرحي طول ولا مقطع قطع صغيرة. عندي هنا شوية تاع فلفل حلو، وعندي شوية تاع طماطم، وشوية تاع ثوم، وعندي هنا les épices الملح، عندي الفلفل الاحمر، عندي الكمون، وعندي شوية كركم، وهنا عندي كاس crème fraîche. دوكا نروح نوجدو الحشو. اول حاجة نحط شوية تاع زيت، نجي نلوح الخضرة تاعي نخليها تتقلع، لحظة نجي نزيد escalope hachée ونكمل نحرك. في اللحظة هذه كيعود هكا راه توجدوا في الحشو، روحوا افتحوا شعلوا الكوشة تاعكم، خلوها على نار متوسطه، خلوها تبدا تسخن. دركا نجي نزيد نلوح les épices، وكالعادة نحرك كلش. في الاخير نجي نزيد عليها الكاس الفران crème fraîche، ال crème fraîche. شوفوا ربي يبارك ما شاء الله كيفاش عود مشخشخه. خلاص كي نتحصلوا على القوام هذا كيما راكم تشوفوا، نطفي عليها ونخليها. دركا من بعد ما كملنا الحشو نرجعوا للعجين تاعنا من بعد ما reposa، نجي نبوليهم. ديروا 70 غرام ولا كل واحد عينه ميزانه. هي هذه اللي درناها، شوفوا قدا خرجت لي ما شاء الله 9 بولات كيما راهم. نزيد نغطيهم نخليهم 5 دقائق يرتاحوا، même pas نجم بعد نفتحهم ونرجعوا نكملوا. ودركا نبدا نفتح فيه. اول حاجة ديما نحط الفرينة باه ما تلصقليش العجينة، ها نزيد ندير فوقها هي العجينة. دركا نبدا نفتح فيها. علاه درنا الفرينة هنا على سطح العمل؟ اول حاجة باه العجين تاعي ما تلصقش، وزدنا درنا الفرينة فوق العجينة باه القنوط نتاعي كي ندير به ما يلصقش. ها نكمل على الحجم هذا ونحط الفرينة هنا ونحطها، نكمل نزيد نفتح ال deuxième، نفتح ثانية ونحطهم قبلتها، نفتحهم كامل نحطهم حدا بعضها كيما شفتوا. بعدها نجيب الخلطة السحريه اللي درناها، تقتل بالبنه يا جماعة، تقتل بالبنه. نزيد نحط عليهم شوية fromage râpé. في هذه اللحظة واش ندير، نجيبو بيضة نجي هنا في الحواشي تاعها ندهنها. اللحظة هذه نبدا نفرمي فيهم، شوفوا كيف نفرميهم. نجيبها على الاخر. نحكمو الثانية. ها كيف نشكلوهم، شوفوا مليح معايا. ها شوف ديروا لهم هكا، كاين اللي يحط فرشيطه، ها ديروهم حنا بصباعنا راح نزينوهم. ها كيف ولات الحبة. نجيب البلاطو تاعي ونبدا نحط فيهم. ها ندهنوهم بالبيض، نزينوهم من الفوق. كاين اللي يدير عليهم السينوج، كاين اللي يدير عليهم الجلجلان. انا عندي زريعه الكتان هذه راح ندير عليهم. نحط عليهم شوية معدنوس. نجيو نختموا الحكاية بحبه زيتون ونخليهم يروبوزيو même pas 10 دقائق ونحطهم في الكوشة تاعي يبداو يطيبوا. شوفوا ما شاء الله كيف متحوفين. درك نحطهم للكوشه، والكوشه كنت شعلت عليها من تحت juste ما يطيبوا من تحت، نشعل عليها من الفوق ونخليهم حتى يحموا. هام درك طابوا ما شاء الله، شوفوا كيف دايرين. ودرك هام وجدوا ما شاء الله. شوف شوف لي شوف لي واستمتع لي. شوف الحبة كيف طايبه من تحت، شوف كيف راهي طايبه من الفوق. شوف لي ما شاء الله، خفيف مقطن يقتل. شوف شوف شوف، مشخشخ وبعجينه خيالية. شوف شوف واش راح نقول لكم، شهيتكم في الجنة وبصحتكم وبصحتنا.